قناة شيخ قرآن تقدم لكم هذا المحتوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أبدأ وعليه أتوكل وبه أستعين. بسم الله في كل ابتداء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، خلق فسوى وقدر فهدى، ثم أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. وصلاة وسلاما على عظيم الشأن وعلي المقام حضرة النبي محمد. صلاة وسلاما عليك سيدي يا رسول الله. صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله. حب النبي على الأنام فريضة، فلا تنسى ذكر الهاشمي الأكرم. إن الصلاة على الحبيب وسيلة فيها النجاة لكل عبد مسلم. صلوا على القمر المنير فإنه نور بدأ في الغمام المظلم. صلاة وسلاما عليك سيدي يا رسول الله. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الحمد لمولانا الأكبر والشكر لمن خلق وصور. وصلاة الله على طه النور والله الأنور الذي جاءنا برسالته في دين الإسلام الأطهر. أدبه الله ورقاه سبحان المعبود الأكبر، بل قال له في القرآن إنا أعطيناك الكوثر. اللهم صلاة وسلاما عليك سيدي يا رسول الله، وعلى آل بيتك الأطهار الذين قال عنهم نبينا المصطفى المختار: آل بيتي كسفينة نوح من تعلق بها نجا. فمن أحب آل بيتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. يا آل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في القرآن أنزله، يكفيكم من عظيم الفخر أنكم من لم يصلي عليكم فلا صلاة له. نستفتح بالذي هو خير القرآن الكريم، وفضيلة القارئ الشيخ عبد الله سعيد عبد الهادي فليتفضل فضيلته مشكورا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ويخشونه
الذين يبلغون رسالات
وكان الله بكل شيء عليما. يا هو الذي يصلي عليكم هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
هو الذي يصلي عليكم ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم تحيتهم يوم سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أرسلناك شاهدا ومبشرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع عذابهم وتوكل على ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع عذابهم وتوكل على ودع عذابهم وتوكل على الله ودع عذابهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى
الحمد لله يا ربنا على جميع النعم التي أنعمت بها علينا. الحمد لله يا ربنا على نعمة الإسلام ونعمة السلام ونعمة الكلام، وأحلى ذكره وذكر الرحمن، وأحلى صلاة هي الصلاة على النبي العدنان. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. سيدي يا رسول الله، خلق الله السماوات والأرض بما فيهم من جبال وبحار، وخلق فيها من الخلق ما يكفي. كل هذا خلق من أجل النبي محمد. يا أحباب المصطفى صلى الله عليه وسلم، ليس من الغريب أن تجتمعوا في هذا المكان ذكرا لله تبارك وتعالى، وصلاة على النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. يقول المولى تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي. انتبه يا أخي المسلم، الله تبارك وتعالى والملائكة وكل من خلقهم من طير وأشجار وأنعام وأنهار وبحار وجبال، والملائكة يصلون على النبي صلى الله عليه وسلم. ويقول المولى تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. طاب ممشاكم، طاب ممشاكم، وتبوأتم من الجنة منزلا، حيث جمعنا المولى تبارك وتعالى بفضله وكرمه وجوده علينا أن نجتمع في هذا المكان العامر بالملائكة، العامر بذكر المولى تبارك وتعالى، لنستمع إلى أحلى الكلام، إلى النبي، إلى كلام المصطفى صلى الله عليه وسلم. ومنذ دقائق معدودة كنا نعيش مع عبير القرآن الكريم من فضيلة الشيخ عبد الله سعيد عبد الهادي. أما نحن الآن فمع ذكر المولى تبارك وتعالى والكلام الطيب والصلاة على النبي الطيب، نبي الرحمة، نبي الشفاعة، نبي الكرم، شفيعنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. نترك الحديث في رحاب الله تبارك وتعالى إلى فضيلة الشيخ إمام محمد إمام، فليتفضل. الحمد لله رب العالمين، سبحانه واحد فلا يجحد، شكور لا يشكر سواه ولا يعبد، علي إليه الكلم الطيب يصعد، قال على لسان عيسى في قرآنه الممجد: ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده في كونه وملكه لا شريك له، ينادي بين عشية وضحاها: عبدي أنا مولى الموالي، آن لك الدخول إلى حمائي، إلى كم أنت معرض عن جنابي، وليس لديك من مولى سوائي،
عبدي أنا الله الموحود قبل الخلق ضرا، الموجود قبل الخلق ضرا، وأظهرت الورى قبل اختفائي، فمن أنشاك من ماء مهين وأمسى بظلمة الأحشاء مائي، ومن سواك في شكل بديع على كل الخلائق في استوائي. تذكر نطفة أنشئت منها وأعطيت القذارة والقطاء، فقلت لها على التخطيط كوني، فكان الطوع أمري بالنداء. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وعظيمنا وأستاذنا ومعلمنا، لما تسمع اسم النبي يا عم عصام بدل ما تتكلم صلي عليه. احترام للمجلس، احنا قاعدين في مجلس حب وكله جاي بأدب الحب، في اللي بيحب الشيخ بتاعه، وفي اللي بيحب الإمامين الحسن والحسين، وفي اللي بيحب عقيلة بني هاشم، وفي اللي بيحب حضرة النبي، فاللي يسمع اسم النبي صلى عليه. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وعظيمنا وأستاذنا ومعلمنا وقائدنا وقدوتنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور سيدنا محمد عبد الله ورسوله وصفيه من خيرة خلقه وحبيبه، نبي ما ضل وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى. نبي رقى فارتقى، وجبريل بشره باللقاء. تقدم يا محمد، تقدم يا محمد، وقل للعلا خارقا، فإني أخاف بأن أحرق. نبي رقى فارتقى، وفوق بساط المنايا دنا، وناداه ربه أني أنا، تملى بوجهي يا مصطفى. صلاة وسلاما عليك سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وصحبك ومن اهتدى بهديك واقتفى أثرك إلى يوم الدين. أما بعد، أحباب الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، بداية في الكلام نقول هذا مجلس ذكر، وحضرة الحبيب المصطفى يقول البخيل من ذكرت عنده فلم يصلي علي، صلى الله عليه وسلم. حضرة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم يدخل ذات ليلة عند السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها، فيصلي، فلما انتهى من صلاته يرفع الحبيب صلى الله عليه وسلم يده وينظر إلى أم المؤمنين عائشة ويقول اللهم اغفر لعائشة ما تقدم لها من ذنبها وما تأخر. فتبسمت السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها، فقال لها أتضحكين يا عائشة؟ قالت يا رسول الله لعائشة ما تقدم لها من ذنبها وما تأخر؟ قال لها نعم يا بنت الصديق، والذي بعثني بالحق نبيا
إنها لدعوتي لأمتي عند كل صلاة. اسمع كده سيدنا النبي بيدعي لينا بيقول ايه. كان كل ما يجي يصلي يا عم الحاج سيد، عم عبد الغفار مش هيقوم يمشي. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول اللهم اغفر لأمتي ما تقدم لها من ذنبها وما تأخر. يبقى سيدنا النبي بيدعي لنا دعوة واحنا في مجلس ذكر كل واحد عايز يتكلم مع اللي جنبه. امال احنا جايين نعمل ايه؟ احنا في مجلس ذكر الكل يصغي بقلوب. سيدنا النبي يقول اللهم اغفر لأمتي ما تقدم لها من ذنبها وما تأخر. ليه يا رسول الله؟ عشان احنا احبابه. احبابه ازاي؟ ما هو الحديث مشهور وما يغيبش عن عقول الحاضرين جميعا. شرف العقول لا يغيب عنهم هذا الحديث. اما يجي سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يا عم حودة يقعد ويقول لأصحابه إني اشتقت إلى أحبابي، إني اشتقت إلى أحبابي. قالوا يا رسول الله أولسنا أحبابك؟ احنا مش أحبابك، احنا حواليك يا رسول الله. قال لهم حضرة الحبيب المصطفى بل أنتم أصحابي. من هم أحبابك يا رسول الله؟ قال حضرة الحبيب المصطفى محمد أناس يأتون من بعدي يؤمنون بي ولم يروني. يبقى اما تسمع الكلام ده تقف تعظيم وتشريف وتقول السلام عليك يا رسول الله، ما تصلي عليه. يبقى سيدنا النبي بيشتاق لينا وبيدعي لينا واحنا لسه بعد. احنا لسه بعد برضو عن سيدنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. طب امال الطريق فين؟ ما هو لحسن احنا دايما بنقول في كل مجلس هذه الأمة سلسال منها سابق ومنها لاحق والكل لله موحد وطائع. هذه الأمة في سابق وفي لاحق. احنا بنقرأ كلنا الشيخ عبد الله يجي لو جاب لنا من سورة الحشر في الصفحة الثانية كده في آخر آيتين يقول لك للفقراء المهاجرين، وبعد الفقراء المهاجرين يجي يقول لك والذين تبوأوا الدار والإيمان. الآيتين دول حصل معهم موقف جميل مع سيدنا علي زين العابدين صلى الله عليه وسلم. يا عم الشيخ رضي الله عنه وأرضاه تما تسمع ما انت بتصلي عليه في كل صلاة بتصليها. اشمعنى لما الشيخ يجي في حديث يقول لك صلى الله عليه وسلم تقول له لا رضي الله عنه وارضاه؟ هو انت مش في كل صلاة تقول اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد؟ وهو زين العابدين منين؟ من على بيته، ما تصلوا عليه. يجي سيدنا علي زين العابدين قاعد فيدخل عليه رجل فيتكلم ثم يذكر الإمامين أبي بكر وعمر ويليهم عثمان بسوء. يذكر سيدنا أبو بكر ويذكر سيدنا عمر ويذكر سيدنا عثمان بسوء. يظن في نفسه أنه بهذا يتقرب إلى علي زين العابدين. ما هو لحسن علي زين العابدين كان في خلاف مع عثمان من قبله ومعاوية، فبيذكر النسب الأولاني كله. زي ما يبقى في مشكلة مثلا بينه وبين عم الحاج طلال ويجي واحد يقعد معاه يقول لي شفت طلال عمل ايه يا عم الحاج؟ فسيدنا علي زين العابدين سابه لحد ما انتهى وقال له يا هذا من أنت؟ من أنت؟ قال أنا لله مؤمن وتقي.
أنا لله مؤمن وتقي. ما هي دي الكلمة اللي بقى كل واحد فينا ماسكها اليومين دول. حتى ما يجي واحد يكلم واحد يقول له اتق الله، انت مش شايفني متقي؟ ما انا متقي الله يا عم الحاج اهو. يجي سيدنا علي زين العابدين يقول له من أنت؟ قال أنا مؤمن وتقي. قال أوكأنك من المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. أنت من دول؟ قال له لا أنا مش من المهاجرين. قال له إذن أنت من الذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. قال لا لست من هؤلاء. قال وإني أشهد الله بأنك لست من الذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. يبقى الأمة دي سابق ولاحق. سابق يدعو للاحق، ولاحق يستغفر للسابق، وما بين سابق ولاحق تقي لله ولي وخاشع. ما بين سابق ولاحق تقي لله خاشع. طب ما تيجي نسمع كده، يعني ايه ولي؟ كل واحد ماشي ورا شيخ بتاعه، فتيجي تتكلم تقول له انا مع سيدنا الولي، يقول لك يعني ايه ولي؟ انت عرفت الولاية الاول ايه هي؟ او عارف الاول من هو الولي؟ احنا النهاردة الله اكبر محبين الشيخ عبد العليم، الله اكبر عليهم، نسأل الله زيادة المدد. العدد حلو النهاردة، بس انا بسأل سؤال، كل شيخ النهاردة او كل اخ في الطريق عارف يعني ايه ولي؟ طب الولي ذكر في القرآن فين؟ العشاء؟ لسه شوية، لسه 10 دقايق يا شيخ محمد. الولي من كان وليه الله ومن يسير وليا لله. الولي حينما جلس حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. خلاص يا عم محمد. الولي حينما جلس الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم مع أصحابه وذكر قول الله تعالى ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يقف أحد الصحابة إلى حضرة الحبيب المصطفى ويقول يا رسول الله من هو الولي؟ أعرف الولي إزاي؟ أعرف الذي آمن واتقى ربه إزاي؟ فقال حضرة الحبيب المصطفى في تعريف مبسط عن الولي، قال الولي من إذا نظرت إلى وجهه ذكرت اسم الله. الولي إما تشوف وشه كده تقول بسم الله، أو اللهم صل على حضرة النبي، أو لا إله إلا الله، أو الله أكبر. هذا هو الولي. كان وليه الله وهو ولي لله وهو مؤمن وتقي لله، فتتنزل عليه رحمات من الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لما يا ربنا؟ لأنهم
آمنوا بالله واتقوا الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون هل لهم مبشرات يا ربنا؟ لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. إذا جلست في مجلس علم فما جئنا إلى هنا إلا بالأدب، فإذا كنت في مجلس علم واحترام الشامل للجميع فالكل يتأدب بأدب الدين وأخلاق نبي الدين الذي ذكر في حديثه من سنن أدب السامع أن ينصت إلى المتكلم طالما الكلام لله ولرسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تجعل فينا ولا منا ولا بيننا ولا حولنا شقيا ولا محروما. اللهم آمين آمين. كل عام وحضراتكم جميعا بخير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. أحب لك الأخوان في كل ساعة لا أنالك الأخوان في المنافع. أحب لك الأحباب في كل ساعة لأن لك الأحباب فيه المنافع. لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. يا قرة الأعيان تالله إنني على عهدكم باقي وفي الوصل طامع. لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. قد نبتت في القلب منكم محبة كما نبتت في الراحتين الأصابع. لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. حرام على قلبي محبة غيركم كما حرمت من أجل موسى المراضع. لا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. أوقيت علوا من سماء إلى سماء وصليت بالأملاك من خلفك الرسل. لا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. نوت مقاما ما دنا منه مرسل ونفذ بالرؤيا صديق ولا خل. لا إله إلا الله لا
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله رأيت بعين الرأس ربك جاهرة وشاهدت نورا لا يكيفه العقل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. أعظم المرسلين يا قمر النبيين يا صفاء العاشقين خامر الصافي للمحبين يا واصل المنقطعين يا جليسا للذاكرين يا تجرة للمادحين سيدنا النبي يا برزخ البحرين يا ثاني اثنين يا ابن الذبيحين يا دليل الحائرين يا ضمين العاجزين يا سلك للسالكين يا دواء للعيانين وبلسما للمجروحين أول الأنبياء نعم وخاتم المرسلين يا أبا القاسم يا سندي يلي القمر يا سيدنا النبي من خشاه انكسف منك يا للقمر يا نبي من خشاه انكسف منك لأنك انت القمر واخذ ضياه منك لولاك يا حبيبي لولاك يا سيدنا النبي مكان القمر يظهر قريب منك إلا انت يا حبيبي يا سيدنا النبي نور القمر منا وكل نجم ازدهر واخذ ضياه منا. الله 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 الله
الله أهل التقى في نعيم بيناد مولاه عايشين في رضا ورب العرش علاه فقراء من المال وقناعة النفس عزاه الله ومهما زاد الأسى مهما زاد الأسى في الحب على ما لا تعلقوا يوم بجاه ولا الدنيا شغلاه عايشين مع الناس عايشين مع الناس ومعاني الحب شداه لما أطاعوا الإله من فضله أعطاهم وفقهم المولى للتوحيد وهداهم دول أولياء الله أولياء الله من فضل نجاهم رضوا ربك ورضي عنهم وأرضاهم خليك معاهم تفوز بالجنة وياهم حشاء الله حشاء الله وإنني لك زائر يا أكرم الرسل الكرام تكرما حشاء ظل حشاء ظل وأنت نور هدايتي لولاك ما كان الهدى قد عمما يا خير خلق الله إني تائب حبيبي خير خلق الله إني تائب قد جئت بابك راجيا ومسلما يا خير خلق الله إني تائب مستغفر ربا كريما راحما أدعوه غفرانا وتوفيقا إلى ما كان يرضي ربنا المتكرما غمر الوجود ببره وبعفوه
سبحانه من واحد رفع السماء أستغفر الله الكريم ببابه من جاءه مستغفرا لن يحرما يا خير خلق الله إني زائر قد جئت بابك راجيا ومسلما يا خير خلق الله إني زائر يا خير خلق الله إني زائر قد جئت بابك راجيا ومسلما أرجو الشفاعة يا شفيع يرتجى يوم القيامة لم تكن متبرما يلي انت عايز الحقيقة يا ابني حافظ على الشريعات وصلي صلاة الخمس تحفظ من القارعات صلي صلاة الخمس تحفظ من القارعات تبقى مريد النبي وتنسب من السادات على باب حارتنا تلاقي درويشنا أبطال الساحات لفين العمايل وبيتلوا في اسم الذات في ايدهم كاسات الصفا من المصطفى بالذات لما صفاهم سقاهم حضرة النبي من حوض النعيم بالذات ضمن لهم الشفاعة حضرة النبي في الآخرة بالذات من الصغر للكبر قلبت النبي غارق في حب الذات واجب على ابن الطريق ما دام دخل طريق النبي ده لازم يتجنب واجب على ابن الطريق ما دام دخل طريق النبي ده لازم يتجنب الشبهات انا ناديت عليها قالوا لي اسمها عنايات قالت لله رجال يا ولد بيلفوا الملك في خطوات الناس بتلبس حرير وهم بيلبسوا خرقات عاملين غلابة لكنهم عند ربنا بشوات الله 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 يا سيدنا النبي حضرة النبي أهل بيت النبي أحباب النبي صلوا على النبي
حتى القلم في اللوح يصلي على محمد. كل زمان فيه وصلي فعيدكم آل البيت يا آل البيت آل البيت. كل زمان فيه وصلي فعيدكم كل مكان فيه قربي لكم منى. الله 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 الله. من جاءنا أهلا وسهلا ومرحبا. من جاءنا أهلا وسهلا ومرحبا. كل الذي يختار يلقاه عندنا. كل الذي يختار يلقاه عندنا. ومن جاءنا بالذل يرجو رفعة منحنه كل القصد في بيت عزنا. الله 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 الله. من جاءنا الذل يرجو رفعة منحنه كل القصد في بيت عزنا. الله الله. ومن زل عنه حرزه وأتى لنا. من زل عنه حرزه وأتى لنا. جعلناه محفوظا وداخل حرزنا. جعلناه محفوظا وداخل حرزنا. ومن خف من أعدائه يخذلونه. من خاف من أعدائه يخذلونه. نصرناه بين النبي. يا صلاة النبي عليك يا عم عبد الخالق. جايين من بني سويف وجايين من الفجر وجايين من الصعيد عشان نحضر يا عم عبد الخالق. عشان خاطر نحضر الراجل المربي، الراجل المحترم، الراجل اللي كله خير. الله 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 الله. ومن خاف من أعدائه يخذلونه. نصرناه بين العالمين بعزمنا. ومن جاء يطلب خدمة في بيوتنا جعلناه مخدوما مطاعا بفضلنا. الله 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 الله. حمان عزيز لا يضام نزيله. آل البيت حمان عزيز لا يضام نزيله.
منزله وساكنه ما زال في العز والهنا مر مكيدا فيه رد لنحره سريعا سريعا وفوقه له سهمنا خفضنا معالي العزم من كل شامخ قهرنا ملوك العالمين بعزمنا الله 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 حمانا عزيز حماكم عزيز يا آل البيت لا يضام نزيله حمانا عزيز لا يضام نزيله وسكنه ما زال في العز والهنا مر مكيدا فيه رد لنحره مر مكيدا فيه رد لنحره سريعا وفوقه له سهمنا خفضنا معالي العزم من كل شامخ قهرنا ملوك العالمين بعزمنا الله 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 خفضنا مع العزم من كل شامخ قهرنا ملوك العالمين بعزمنا لنا الراية العليا في كل مشهد لنا الراية العليا في كل مشهد وأعلمنا منشورة فوق حزبنا لم لا ولم لا ونحن آل بيت محمد أذهب عنا الرجس في الذكر ربنا وأورثنا علم النبي مع اسمه فصارت هداة العيس تهتف باسمنا أورثنا علم النبي مع اسمه فصارت هداة العيس تهتف باسمنا هيا بني الحاجة سعيا لمنهال ورثناه في الدارين من فضل جدنا عليه صلاة في سلام تعطرا بكل عبير
فاح في سار الدنا. مدد مدد يا مدد الله الله، يا مدد مدد يا مدد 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 يا مدد مدد يا الله، مدد مدد يا مدد الله الله الله، مدد مدد يا مدد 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 يا مدد مدد يا مدد، صاحب الأمداد المدد يا رب القدرة مدد، يا ملك الملوك المدد مدد يا الله. يلا يا احمد. سندوا يا سيدي. صح يا سيدي. مرحبا. الساعة ساعة رضا والوقت وقت سماح، يا آل بيت النبي يا بحر كل سماح، يا مالك الملك ارضى على السميع وتجلى على المداح، ولد وحب سيدنا النبي عملته الكريمة جراح، وسلمته سمع إداري يكشف بها مساء وصباح، اللي يحب سيدنا النبي ينظر له نظرة رضا يرتاح، لا يسكن الخلوة بدري، لا يمشي في البلاد سواح، لا يبقى زي حالاتي في حضرة النبي مداح.